برحب بكم أحبائنا المشاهدين وحلقة جديدة وبرنامج نتغير من مجد إلى مجد. موضوع حلقتنا النهاردة هو What is coming out of your mouth؟ ما هذا الذي تقوله؟ إيه اللي أنت بتقوله ده؟ خلينا نفهم تفسير المعنى دوت مع ماما بيتي ميتشل مؤسسة خدمة السمير الصالح. Welcome ماما بيتي. I'm so glad to be here. We're glad to have you. These words, what is this coming out of your mouth? الكلمات ديت اللي بتقول إيه اللي أنت بتقوله ده؟ إيه اللي بيخرج من فمك؟ This is a question I discovered several years ago. السؤال ده أنا اكتشفته من سنين طويلة فاتت. As the director and founder of a large ministry, I was running many teachings. كمؤسسة وكنت بشرف على الخدمة اللي أنا ابتديتها السمير الصالح، كنت بعمل تعليم كتير قوي، بعلم كتير قوي. And I decided to run a 10-week class, almost 2 hours each week. كنت بعمل كلاس كل أسبوع لمدة 10 أسابيع، ساعتين كل مرة. And the whole topic of the class is what is this coming out of your mouth? وكان موضوع الكلاس كله، التعليم كله هو موضوع حلقتنا النهاردة. إيه اللي بيقوله لسانك؟ إيه اللي بيأتي من فمك؟ They had one assignment. كان عندهم واجب. And that assignment was to study all week إن هم يذاكروا طول الأسبوع. what came out of their mouth. ويلاحظوا ويراقبوا إيه الكلام اللي هم كانوا بيقولوه. They're not to worry about what comes out of anyone else's mouth. ما لهمش دعوة ببقية الناس بتقول إيه، كل واحد هيفكر إيه اللي هو بيقوله. They are beginning to learn, to hear, to pay attention to what's coming out of their mouth. هم اتعلموا إن هم يركزوا جامد قوي ويشوفوا إيه الكلام اللي هم بيقولوه وينصتوا للكلمات اللي بتطلع من فمهم. It was the best class I ever taught in 30 years. كان أحسن كلاس أنا درسته في ال30 سنة بتوع الخدمة. I taught it only once. أنا علمته مرة واحدة. And I'm teaching it a second time for Alkarma. ودي تاني مرة أنا بدرس الكلاس دوت لقناة الكرمة. Now, what do you think of that? أنتوا بتفكروا في إيه في الموضوع دوت؟ This is what happened. ده اللي بيحصل. Each week they would have to come in and they would have to tell what came out of their mouths. ده اللي كان بيحصل في الكلاس، إنه كل أسبوع كان كل واحد فيهم بيجي يشارك إيه اللي هو كان بيقوله خلال الأسبوع اللي فات. Not just the words, but what they discovered about the words. مش بس الكلمات لكن اللي اكتشفوه أيضا عن الكلمات اللي هم بيقولوها. And it was so amazing to see what happened. وكان شيء مذهل جدا نشوف النتائج. One woman said, I learned that I talk all the time and never listen. واحدة منهم اكتشفت إن هي بتتكلم طول الوقت ومش بتسمع لحد. And I must be driving everyone crazy. وأكيد أنا بجنن كل اللي حواليا. Now, I didn't have to say this to her. أنا ما قلتلهاش كده، أنا ما جيتش قلت لها أنت بتعملي كده غلط. When she listened, she learned and she could correct it. هي لما ابتدت تسمع وتنصت هي اتعلمت وهي اللي ابتدت تصلح من نفسها. Sometimes they learned that, oh, I'm always defending myself and blaming. في ناس تانيين الدرس اللي اتعلموه إن هم طول الوقت اكتشف شخص إن هو طول الوقت بيدافع عن نفسه وبيلوم الآخرين. The class was so excited to come. المجموعة بتاعت الفصل دي كانوا بيبقوا عايزين يجوا كل أسبوع. If it was that important, why did I never teach it again? لو كان الكلاس دوت مهم قوي كده أنا ليه ما علمتهوش تاني، ما درستهوش تاني؟ Because something very valuable may come. عشان في شيء مهم جدا ممكن يجي. And it is the time of it. المهم التوقيت بتاعه. And then the time is finished. والوقت بتاعه كان انتهى. That is a strange thing to say. ده كان شيء غريب إن أنا أقول كده طبعا يعني. Most of the time we repeat. معظم الوقت إحنا بنقعد نعيد ونزيد ونعيد ونزيد. I could ask you, how often do you repeat what you say? ممكن أسألك أقولك أنت بتكرر الكلام اللي أنت بتقوله دوت كم مرة؟ I could ask you to study what's coming out of your own mouth for the أنا next ممكن week. أقولك لاحظ وراقب اللي أنت بتقوله وبيخرج من فمك في خلال الأسابيع القادمة اللي جاية. Now remember, you're not to study what comes out of anyone else's mouth. وافتكر الدرس، أنت مش هتكون بتراقب اللي بيجي من فم الآخرين بيقولوا إيه. You are to study only what comes out of your mouth. أنت هتذاكر وهتراقب وهتلاحظ الكلام اللي أنت بتقوله اللي بيخرج من فمك أنت.
If you begin to study what's coming out of someone else's mouth, لو ابتديت إنك تراقب وتلاحظ اللي الناس بيقولوه شخص آخر بيقوله، you have failed. أنت فشلت في الامتحان. Now, I know you don't want to fail, أنت مش عايز تفشل، so you will listen very carefully. فأنت هتسمع بإنصات. And so here I am, many years later, أنا أهو بعد سنين طويلة speaking to the Arab world, بكلم للعالم العربي، a world I love very much, عالم أنا بحبه جدا، a world the Lord is with. عالم الرب معاه. And I'm speaking to you this assignment. وأنا بتكلم ليكم لكل واحد بيسمعني وبديك الواجب دوت النهاردة. And I'm laughing at the days to come. وأنا بضحك على الزمن الآتي. Because when you learn what is coming out of your mouth, عشان لما تتعلم إيه اللي بيخرج من فمك، and when you learn to listen to it, ولما تتعلم تنصت للي أنت بتقوله، you will greatly improve for your whole life what is coming out of your mouth. لو ابتديت تاخد التدريب دوت هيأثر على كل حياتك، إن أنت هتتعلم تراقب وتلاحظ إيه اللي بيخرج من فمك، إيه الكلام اللي أنت بتقوله. I have learned to listen to every word coming out of my mouth for my whole life. دربت نفسي إن أنا أخد بالي من كل كلمة بطلعها وبقولها طول حياتي. Sometimes my words are not good. أحيانا كلماتي مش تبقى كويسة. Sometimes I use bad words. أحيانا ممكن أقول كلام غلط أو وحش. I hear them. بسمعهم. I'm paying attention. بخلي بالي. I'm learning. بتعلم. Now let's suppose that in the whole Middle East, خلونا نفترض إنه في كل الشرق الأوسط everyone stopped for a week كل واحد فينا توقف لمدة أسبوع and began to listen to what is coming out of their own mouth. وابتدى يلاحظ ويراقب الكلام اللي هو بيقوله. You know, there will be complaints, هيكتشف إن إحنا الكلام اللي بنقوله هو أول حاجة شكوى، بنشتكي، opinions, آراء، criticisms, انتقاد، arguments, مجادلة، um, foolishness, كلام أحمق، talking all the time, كلام طول الوقت، not talking at all. أو ما بيتكلمش خالص. You will see many things, but they're not to see just to see what you're doing, but to change what you're doing. الغرض مش إن أنت تسمع اللي أنت بتقوله علشان تسمعه، لكن الغرض إن أنت تغير اللي أنت بتعمله، إنك تتغير. I have to tell a funny story about my marriage. عايزة أقول لكم قصة مضحكة عن زواجي. I would often stay in bed in the morning, and my husband was a school teacher, and he would be going to school. أنا بفضل في السرير الصبح وزوجي كان بيصحى عشان يروح الشغل عشان هو مدرس في مدرسة. And I felt sorry for myself because he would leave and he would not talk to me. He never said good morning. He never related to me. كنت ببقى زعلان عشان هو بيصحى وبيمشي بيروح الشغل، مش بيتكلم معايا، مش بيقول صباح الخير ويتكلم معايا. So one day, miraculously, I decided to see what I was doing. لكن في يوم كده بطريقة معجزانة قررت أشوف أنا بعمل إيه. It is always a miracle if you decide to see what you're doing. دايما بتبقى معجزة كبيرة إن أنت تقرر تلاحظ نفسك وتشوف إيه اللي أنا بعمله. And if you want miracles in your life, you'd better look and see what you're doing. ولو عايز معجزات تحصل في حياتك أنت لازم توقف وتقرر تشوف أنا بعمل إيه في حياتي. I can't promise any miracles if you don't see what you're doing. أنا ما وعدكش إن في أي معجزة هتحصل غير لما توقف وتلاحظ نفسك وتشوف أنت بتعمل إيه. So what I saw what he was doing. He was shaving and he was dressing and he was thinking about going to school and he had certain things he was doing. ولما ابتديت ألاحظ زوجي بقيت أشوف إن هو بيصحى بيلبس وبيحلق وبيجهز عشان يروح المدرسة. But the biggest thing I saw was what I was not doing. لكن الحاجة العظيمة اللي أنا شفتها إيه اللي أنا ما كنتش بعمله. I was not saying good morning. ما كنتش بقول له صباح الخير. I was not saying, will you have a good day? أو ربنا يديك يوم كويس. I was like, أنا كنت ساكتة. And I wasn't saying what was supposed to come out of my mouth. وأنا ما كنتش بقول اللي المفروض أكون بقوله. And then I was blaming him for what did not come out of his mouth. وبعدين أنا كنت بلومه هو عشان اللي هو ما كانش بيقوله. That morning I was completely healed.
الصبح دوت أنا حصل لي شفاء غير عادي because my whole job was what was going to come out of my mouth. علشان وظيفتي كانت أنا هراقب إيه اللي أنا بقوله إيه اللي بيخرج من فمي. Soon I never stayed in bed in the morning. بعد كده أنا بطلت أفضل قاعدة في السرير الصبح. Soon my spirit was free. وروحي أصبحت حرة. And soon we were praying together every morning. وبعد شوية قصيرة جدا فترة قصيرة لقينا نفسنا بنصلي معا كل يوم الصبح. So I'm just explaining to you how important it is to study your own actions, your own attitudes, your own words, and to really pay attention to this. عشان كده مهم قوي إن كل واحد فينا يلاحظ تصرفاته وكلماته واتجاه قلبه ويركز قوي في الحاجات ديت اللي هو بيعملها. Many years ago, I was on the telephone way too much. من سنين مضت أنا كنت على التليفون وقت طويل جدا. Blah, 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 blah. عمالة أتكلم. And my husband sometimes would listen to me. وأحيانا زوجي بيستمع ليا. And then he would say, you repeated what you said 7 or 8 times. وزوجي يقول لي أنت كررتي اللي أنت قلتيه 7-8 مرات. I didn't listen. You didn't listen or he didn't. I didn't listen. He أنا listened. ما He told me كنتش something. بستمع للي بقول لكن هو كان بيسمع وبيقول لي. But I did not listen to myself. لكن أنا ما كنتش بسمع نفسي. How boring I must have been. أنا أكيد كنت مملة جدا. How much time I wasted of not only my time, but my neighbor's time. وقد إيه ضيعت وقت مش بس من وقتي لكن وقت اللي كانوا بيسمعوني كمان. Look at all the time I wasted. شوفوا قد إيه أنا ضيعت وقت. Can you imagine? تخيلوا. Well, after about 10 years of being on the telephone, بعد 10 سنين كنت ببقى على التليفون. I began to listen, and I could get down to a 3-minute conversation, and I was finished. ابتديت أنصت وأسمع وقررت إنه المكالمة بتاعة التليفون مش هتاخد أكتر من 3 دقايق والقرار دوت نفذته الموضوع خلص بطلت أبقى على التليفون And أوقات at the end طويلة. of 3 minutes, they were satisfied, and I was satisfied, and it was finished. وأنا كنت ببقى راضي عن المكالمة والطرف التاني راضي عن المكالمة والموضوع خلص. That's a challenge. ده تحدي كبير قوي. How long are you on the telephone each day? السؤال بقى لكل واحد فينا أنت بتقضي وقت قد إيه على And التليفون كل يوم؟ what are you talking about? والسؤال الأهم منه أنت بتتكلم على إيه؟ إيه اللي أنت بتقوله وأنت على التليفون؟ This is a big problem. دي مشكلة كبيرة قوي. What are we talking about? إحنا بنتكلم في إيه وإحنا على التليفون؟ And we'll leave our audience with that question for a break and come back to continue. نسيبكم مع السؤال دوت أحباء المشاهدين بتتكلم في إيه في التليفون وإيه الكلام اللي بيطلع من بقك. خليكم معانا الفاصل ونرجع نكمل معاكم. شكرا لمتابعتك لهذا البرنامج الذي سيساعدك على الاقتراب من الله ونفسك والآخرين. للحصول على نسخة من هذه الحلقة أو إذا رغبت في تدعيم قناة الكرمة لكي تستمر في رسالتها القوية يمكنك الاتصال بنا على رقم 714-709-4300 أو الذهاب إلى موقع القناة www.alkarmatv.com أو إرسال إيميل على info@alkarmatv.com. والرب يبارك. ورجعنا لحضراتكم بعد الفاصل وكان السؤال انت بتقول ايه وانت بتتكلم على التليفون؟ ده السؤال الأهم. وسؤال مهم تاني بتقضي وقت قد ايه على التليفون كل يوم بتتكلم؟ For example, let's suppose that you call a person every day. خلونا نفترض ان انت بتتصل بحد كل يوم. Do they want you to call? السؤال الأولاني هل الشخص ده عايزك تتصل بيه كل يوم؟ Do you want to call? هل انت عايز تتصل كل يوم؟ Is the time well spent? هل الوقت مستثمر في المكالمة؟ Are you satisfied? هل انت راضي؟ Do you know how to hang up? بتعرف ازاي تقفل التليفون؟ Do you know when to hang up? بتعرف امتى تقفل التليفون؟ I led many tours, أنا خدت رحلات كتيرة قوي. maybe 18 tours يمكن 18 رحلة to many countries. لبلاد كتيرة. And I used to say this to the group as they were getting ready to go home.
وكنت دايما أقول كده للمجموعة وإحنا بنجهز عشان نرجع بيوتنا. When you go home, someone will say to you, "How was your trip?" لما تروح البيت حد هيقولك كانت رحلتك أخبارها إيه؟ And you will say, "Well, it was good." وهتقول كانت كويسة. And then they will begin to talk about themselves. وبعدين هم يبتدوا يتكلموا عن نفسهم. It always happens ودايما بيحصل كده. because they are interested in what they did, and they don't even know they have not shown interest in what you did. لأنه دايما كل واحد هيبقى عايز يتكلم عن اللي هو عمله ومش عايز يوري اهتمام باللي الطرف التاني عمله. Now, the problem is easily solved, والبروبلم دي المشكلة دي اتحلت بسهولة قوي and no one is hurt, وكان مفيش حد زعل. because coming out of your mouth, you would say, "I would really like to tell you about the trip." لأنه ابتدى الناس تغير الكلام اللي بتقوله، إنه بيقولوا أنا أحب أحكي لك عن الرحلة اللي أنا كنت فيها. Could we spend 2 hours together, ينفع نتقابل ونتكلم لمدة ساعتين and I will tell you what happened? وأنا هقول لك إيه اللي كان بيحصل. Well, maybe your listener is kind of trapped, ممكن يكون الشخص اللي بيسمعك حاسس إن هو في مأزق and maybe your listener will say, "Well, I can't do it next week." وممكن يهرب من الموضوع يقول لك مش هقدر أعمل كده الأسبوع اللي فات الأسبوع اللي جاي. And then you would say, "Well, is it okay? Are you willing to do it?" لكن أنا هسأل الشخص هقول له هل أنت تحب تعمل كده؟ Because I don't want to take what you can't give. علشان أنا مش عايزة أخد منك اللي أنت مش هتقدر تعطيه. So then the neighbor can think about it. They can think, "Yes, am I willing?" "Well, yes, I'm willing to do that." فلما أنت هتديله حرية الاختيار دي وتقول له هل أنت تقدر تعمل كده؟ هيفكر يقول أنا هقدر أعمل كده، هيقرر إنه قادر يعمل كده. Then you can tell about your trip. وتقدر تتكلم عن الرحلة بتاعتك كان شكلها إيه. Years and years ago, I went to take some classes at a community at a university, من سنوات عديدة أنا رحت آخد بعض الكلاسز الفصول الدراسية في جامعة. The classes were about the teaching of Jesus كانوا عن تعليم المسيح and the Old Testament and the New Testament. والكتاب المقدس العهد القديم والعهد الجديد. Now, I had elderly friends, كان عندي أصحاب أكبر مني and I asked them if I could come the day after the class each week and teach them what I learned. فأنا سألتهم هل عندكم مانع إن أنا أجي تاني يوم ما باخد الفصل دوت وأعلمكم اللي أنا اتعلمته امبارح؟ So I did this, and they loved it. وأنا عملت كده وهم كانوا مبسوطين جدا. And so then the woman said, "When may I take the new classes with you?" وبعد كده جت واحدة منهم قالت لها إيه طب أنا ينفع أخد الكلاسات اللي جاية معاكي؟ So all of a sudden, this elderly woman is going to the university with me. وبعد كده لقيت الست اللي هي كبيرة في السن دي بتروح معايا للجامعة وتاخد الكلاسات عن المسيح. Now I went on to be a Bible teacher for 40 years. بعدها أنا كملت وبقيت بدرس الكتاب المقدس لمدة 40 سنة. But the first teaching were to these two elderly people. لكن أول درس كتاب أنا اديته كان للستين الكبار دول في السن أنا ابتديت أعلمهم عن الكتاب. What is this coming out of your mouth is something you do every once in a while. اللي أنت ماذا يخرج من فمك إيه اللي أنت بتقوله ده شيء بتعمله كل فترة Because you get more serious with it. علشان أنت هتاخد الموضوع بجدية جدا. And let's suppose that you said the wrong thing. خلونا نقول أنت عملت حاجة غلط. And you knew you said the wrong thing. قلت حاجة غلط وأنت عرفت كده إنك قلت حاجة غلط. And you go say, sorry, I didn't mean to hurt you. وبعد كده تروح تقول أنا آسف ما كانش قصدي أزعلك. Maybe you could say, I said the wrong thing, and I finally saw it, that I said the wrong thing. أقول له أنا قلت الحاجة الغلط وأنا أخيرا اكتشفت إن أنا قلت الحاجة الغلط اللي مش مفروض أقولها. It's good that I saw this. It's good that I heard this because I learned from it. وده كويس إن أنا أخدت بالي لأن أنا اتعلمت درس إن أنا أخدت بالي وركزت من الحاجة اللي أنا قلتها وركزت مع نفسي Our فيها. neighbor will be so impressed with this. الصديق بتاعك هيتبسط جدا بالموضوع ده أحسن من تقول له أنا آسف أنا غلطت أو قلت Because كده. it's not sorry, عشان الموضوع مش هيبقى آسف. which sometimes we don't mean at all. وأحيانا إحنا بنقول أنا آسف وأنا ما بعنيش كلمة الاعتذار وأقول But it's- آسف وخلاص.
I changed. لكن أنا اتغيرت. How many like these words? What is this coming out of your mouth? كم واحد فيكم مبسوط من الكلام اللي احنا بنقوله ده؟ ماذا الذي يخرج من فمك؟ أنت بتقول إيه؟ And you will say, well, I'm listening to television. حد ممكن يقول أنا بسمع على التلفزيون، بسمع الكرمة برنامج وخلاص. I want you to remember these words. أنا عايزاكم تتذكروا هذه الكلمات. I want you to keep them as very precious. عايزاكم تخلوا بالكم من الكلام دوت وتحافظوا عليه، دي كلمات ثمينة جدا اللي بتسمعوها النهاردة. What is this coming out of your mouth? إيه اللي أنت بتقوله؟ I eventually learned to listen to every word coming out of my mouth for the rest of my life. لما أنا أخدت التدريب دوت ودربت نفسي، أنا اتعلمت أراقب وأخلي بالي من كل كلمة بقولها طول حياتي. I have done this now for more than 20 years, أنا عملت التدريب دوت من أكتر من 20 سنة، and it's one of my greatest educators وده إحدى المعلمين الكبار ليا، because I learn from what I'm saying how to make it better. علشان أنا بتعلم من اللي بقوله إزاي أحسن الكلام اللي أنا بقوله. You think I'm going slowly because of translation, هل أنتوا فاكرين أنا بتكلم ببطء علشان الترجمة، عشان منى تلحق تترجم؟ but this is how slowly I go in conversation لكن أنا بتكلم ببطء دايما في الحديث العادي بتاعي. because I'm listening to what is coming out of my mouth. عارفين ليه؟ عشان وأنا بتكلم ببطء أنا بسمع الكلام اللي أنا بقوله، أنا بستمع بإنصات أنا بقول إيه. It is interesting because you can teach this to children. على فكرة الموضوع دوت حلو لأن إحنا ممكن نعلمه لأولادنا. We tend to say, shame, shame, shame. Listen to what you said. إحنا بنقعد نقول لهم عيب عيب عيب، اسمع أنت قلت إيه، أنت قلت حاجة غلط. The child learns nothing. الطفل ما بيتعلمش ولا حاجة لما بنعمل كده. They hate you. بيكرهوك. They are tired of you going, shame, shame, shame. بيزهقوا قوي منك وأنت عمال تقول لهم عيب عيب عيب. So you must teach them this secret. خليهم يتعلموا السر ده اللي أنت اتعلمته في الحلقة دي النهاردة. And you must laugh and smile and say, you will love this secret. أقول لهم أنا عايزة أعلمكم سر، وأنت تكون بتقول لهم أنا مبسوط قوي إن أنا اتعلمت السر ده، وأنتوا هتتبسطوا، وخليك بتضحك ومبسوط، وقول لهم أنتوا هتضحكوا لما تتعلموا السر ده. I will listen to what's coming out of my mouth this week. And if you will listen to what's coming out of your mouth this week, and the end of the week we'll talk about what we learned. قول لهم إحنا هنعمل كده مع بعض، أنا هراقب نفسي، هسمع أنا بقول إيه طول الأسبوع اللي بيخرج من فمي، وأنت كمان هتسمع اللي بيخرج من فمك، وبعد أسبوع هنتجمع مع بعض وكل واحد فينا يقول للتاني هو سمع نفسه بيقول إيه. Now your child will say, that is stupid. ابنك هيقول ده شيء غبي. It's a dumb idea. لا دي فكرة غبية. I don't have time. ما عنديش وقت أنا للكلام ده. Mom, you're always telling me what to do. ماما أنت دايما بتملي عليا أعمل إيه. Don't worry about that. ما يهمكوش الكلام اللي هتسمعوه ده. Just smile ابتسم and say, will you do it? واسأل الطفل أنت هتعمل كده. And they'll say something else. هيقولوا حاجة تاني. And then you'll smile and look at them and you will say, will you do it? وبعدين هتبتسم وتبص للطفل مرة تانية وتقول له أنت هتعمل كده. And they do it. هيعملوا كده. It's very easy. سهلة أوي. But if you get angry at them when they resist, لكن لو أنت تفضل بتغضب عليهم لما هو يكون عندهم مقاومة، what's that coming out of your spirit? ما هذا الذي يخرج من روحك؟ Controlling, محاولة للتحكم، anger, manipulation. غضب، مناورة. What is that coming out of your spirit? ما هذا الذي يخرج من روحك؟ So you cannot get angry. ما ينفعش تغضب وأنت بتعمل الموضوع دوت. It is about a secret ده عن سر that will serve them in good stead for their entire life. This secret will produce miracles. السر دوت عن حياتهم هيخرج معجزات غير عادية في حياتهم كلها. They are learning one of the greatest skills there is. بيتعلموا إحدى المهارات العظيمة اللي ممكن يتعلموها. Can you imagine? تخيل. You know, in these classes, sometimes I've read you what came out of Jesus' mouth. في الكلاسات ديت أو في المحاضرات بتاعة البرنامج أنا بتعلم معاكم بعلمكم ما الذي قاله يسوع. يسوع كان بيقول إيه؟ And I know many of you read the Bible, وأنا عارفة إنه كتير مننا بيقرأ الكتاب المقدس. even if you read it a little. حتى لو بتقرأ جزء صغير.
And as you read, you're not hearing it coming out of anybody's mouth. وانت بتقرا الكتاب، انت مش بتسمعه كأنه بيخرج من فم اي حد الكلام دوت، Because no one told you to hear what is coming out of their mouth. عشان ما حدش علمك ان هم يسمعوا اللي بيخرج من فمهم ايه اللي بالكلام اللي بيقولوه. I tell people something very strange. بقول للناس حاجة غريبة قوي. Many people go to Bible studies. ناس كتير قوي بيروحوا درس كتاب، And when they go to Bible studies, I say to them, you need to understand, you are not studying the Bible is studying you. بتقول جملة مهمة جدا، بتقول انت محتاج تتعلم ان انت مش رايح تدرس الكتاب او تفحص الكتاب، لكن رايح عشان الكتاب هو اللي يفحصك. The Bible is studying you, and what you do الكتاب هو اللي بيفحصك وبيفحص انت بتعمل ايه with what it said. باللي الكتاب بيقوله، انت بتعمل ايه بكلام الكتاب اللي انت بتقراه. Jesus said, he who has ears to hear, listen to what the Spirit is saying. الرب يسوع كان بيقول من له أذنان ليسمع ما يقوله الروح الكنائس، نسمع كلام الروح القدس. And I would say to you, listen to what you are saying, and you will hear what he is saying. عشان كده النهاردة بقول لك اسمع انت بتقول ايه، فهتقدر تسمع الرب بيقول ايه. Amen. That was so powerful. That was so deep. Thank you very much, Mama Betty. أحبائنا المشاهدين، في ختام الحلقة الكلام اللي الرب بيتكلم لنا بيه دوت غالي جدا وعميق جدا وقوي جدا، ممكن يغير حياتنا وجوازنا وعلاقاتنا وخدمتنا. من فضلك اعمل التدريبات اللي ماما بيتي بتقول عليها الأسبوع ده. هتسمع ايه اللي انت بتقوله، بتقضي وقت قد ايه على التليفون، بتتكلم بتقول ايه، بتحكي في ايه مع الناس، وساعتها هتتدرب تقرر انك تبطل العادات السلبية وتبتدي عادات إيجابية، عشان يكون كلامنا زي ما الكتاب بيقول مصلح بملح لكي يعطي نعمة للسامعين. شكرا لاستماعكم والرب معاكم.